السلام عليكم، مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. خدام وداوي مع اختنا، كنعاود ليها كيفاش درت لذاك المحل، وهضره جابت هضره، وليت معاود ليها السيرة الذاتية ديالي. كنبغي نسكت كتقول لي والله حتى تكمل، غير كمل. بقات معطلاني ديال بصح. كملت الطوموبيل، قلت ليها غنمشي، قالت لي صبر، ودخلات كيحسب لي غتجيب الفلوس وهي تجيب زوج ديال القراعيد المناضه. بقيت كنقول مع راسي محال واش كتعرف طيب حتى اتاي. المهم عطاتني وحده، جالسة على الطوموبيل وكنشرب. الشيطان ما دارش بيا، اصلا مريضه ما نقيسهاش. بقيت كنقول اصلا عمرها ما غتشوف شي واحد بحالي، بقيت كنقول اصلا ما عمرها ما غتشوف شي واحد بحالي. مدات لي الفلوس، شديتهم درتهم في جيبي، ما طليتش عليهم. خرجت درت الدوزان في الطوموبيل، يلا غنتحرك وهي تخرج. قالت لي بغيتك في واحد الغرض وغادي تخلص عليه. يلا غنقول لا حول ولا قوة الا بالله. قالت لي راه ما كنعرفش نتسوق وباغيه تسافر غدا وبغاتني نوصلها. بالي مشى بعيد. المهم ما قديتش نقول لها لا. رجعت للمحل وصيت خوتنا على الخدمة. دوك الزوج اللي خدامين معايا ما كيتحاملوش، كل واحد غيبقى حاضي مع الاخر، ما عندي لاش نخاف بحال الا كاين انا. يلا رجعت للدار ودوشت، حلقت على الحالة الموت والحياة هادي. جبت ديك الحطه اللي كنت غنتزوج بها داك النهار. الغد ليه يلا بدلت حوايجي وفطرت، مشيت للكراج كنوصي في خوتنا اللي كنمشي عنده كنقول ليه معول عليك انت تحضي مع الاخر. مع 10 قد وقفات قريبه للمحل وخرجت كتسنى فيا. سلمت عليها، خديت السوارت وشدينا l'autoroute. انا راه فيا الهضرة بزاف، ولكن فاش بنادم كيدوي كنسكت وكنسمع ليه. بدات كتعاود لي قصة حياتها وانا كنموت بالملل. ديك الهضرة ديال القراية ومقطوعه من شجرة والفلوس ماشي هي كلشي، ما كتلقاش شي مزلوط كيقول هاد الهضرة حيت عارفين بقيمة النعمة. المهم وصلنا لديك المدينة، بقات كتنعت لي دار شي عمتها. دخلنا لشي دروبه شعبيين، قالت لي كنت ساكنة هنا واحد الوقت. وقفنا قدام الدار، بقات كتجر فيا باش ندخل معاها. ما بغيتش في الاول، ولكن ميكروب ما كتفاكش. نزلت بغيت نهز معاها شي كادويات، ما خلاتنيش. باقي ما دقيناش واحد الشيبانيه حلات الباب وهما يتعانقوا، شمنك يا بوسان وشمنك يا دموع. وهي تقول لها شكون هاد الزوين، كون ما كانش ورايا الحيط غنقول داويه على شي واحد من غيري. جات عندي باغية تعنقني، واش عادي نقول لها راه انا غير شيفور؟ قالت لي دخل مالك حشمان. دخلت معاهم، داكشي في شكل ياك ما باغيين يحيدوا ليا شي كلاوي، راه كلشي ممكن، هادشي ولا كيخلع. جلسنا في واحد البيت، كتدخل البنت الاولى سلمات وجلسات، تبعتها الثانية والثالثة والرابعة. وليت جالس وسط الدرب ديال الحريم كنشوف اليمين ولا اليسار ديالي، ياك ما جايبيني لدار الدعاره وانا ما عارفش. ما حملتش راسي، جمعت الوقفة وسولاتني فين غادي. قلت ليها نسيت شي حاجة على برا. خرجت وقفت حدا الطوموبيل وشاد التليفون في يديا كنقلب، كنلقى واحد ال message. لقيتها شيماء اللي مصافطاه لي، كتسولني فين مشيتي، كتقول لي شكون هذيك اللي كنتي معاها قبيلة. بقيت كنقول احكت غير عليا. بقيت مطلعها عليها حتى انا بلي غادي نتزوج بها، وبلي راه هي بنت الناس وكتبغيني ديال بصح، خاصني ندمها على داك النهار اللي خلاتني منشور فيه حدا العدول. المهم بقيت واقف واحد شوية عاد خرجت لعندي، بقات كتجر فيا باش ندخل وانا كنحلف عليها. ويوقف واحد الصاد، كان طوموبيلتو زوينة واخر موديل، نزل منها هو ومراتو، هما يدخلوا لديك الدار. ما قديتش نبقى على برا، غنفرش راسي يعرفوني غير شيفور. دخلت معاهم، خونا جلس حدايا، طلع ساكن غير حدانا. عاد فهمت باللي كاع هاد بنات الناس كانوا كيقراو في شي بلاصة قريبه هنا وساكنين مع هاد المراة ودايرين اليوم غيتجمعوا عندها. المهم في العشية تعطلنا باش خرجنا، بقينا حنا الاخرين وشدينا طريق اخرى راجعين وظلام الحال والطريق كاع محفره. وباش كملات الرويده دارتها في واحد البلاصة. بقيت كنقلب على شي رويده secours في ال coffre ولكن ما لقيت والو. بقيت كنقول واه على plan، كان عليا نقلب ال coffre مزيان قبل ما نخرجوا. بقينا محنسرين تما وقليل بنادم اللي كتقول ليه وقف كان عاد كيزرب، زعما تكون باينة فيا شفار. كيبان ليا واحد الدرب بعيد شوية، قلت ليها يلاه لتماك الا لقينا شي mécanicien ولا شي واحد يتعامل معانا. ما جاتش نخليها، غاديين في واحد الارض كلها حجر وحفاري. ما وصلنا حتى غفر لينا الله الذنوب. هي لابسه talon طويل، كنقول ليها ما تخافيش، وانا ديك الساعة راه غنموت بالخلعه، ربي اللي عالم بيا. وصلنا كيبان ليا غير واحد مول الحانوت، مشينا لعندو شرحت ليه شنو اللي واقع. خونا طلع stage هربان، سد المحل ديالو وصلنا بالطوموبيل ديالو، لقينا عنده رويضه secours. مشى وصل معانا حتى للبلاصه فين كنا حاطين الطوموبيل، وبقى واقف معانا حتى قاديت ال secours. بغيت نعطيه الفلوس وما بغاش يشدها، باقي الخير في البلاد. تحركنا تاني، قلت ليها غدا دوزي لعندي الكراج نعطيك شي رويضه خليها ديما عندك في ال coffre. قالت لي صافي انا ما عندي ما ندير بيها، راه قريبا نسافر. المهم وصلتني حتى للدار وكملات هي طريقها. قلت لها طلعي تشربي شي حاجة، قالت لي لا لا مرة اخرى. يلا بغات تجبد بسطامه، قلت لها لا لا صافي انا غير الخدمة، الدار الخدمة، خرجتيني فوجت وتخلصيني من الفوق، والله ما نشد شي حاجة. ولينا واقفين ساعتين غير تماك كنديو نجيبو في الهضرة، راه ولات تقريبا كتعرف عليا كلشي من عائلتي حتى لخدمتي. دخلت للدار دوشت وبدلت حوايجي، طلقت المزيكا وجالس كنقلب على النمرة ديال السيد اللي خدام في المحل باش نسولو كيف داز النهار. غيكونوا نوضو هادوك الزوج، غيستغلوا الفرصة حيت انا ما كاينش. داوي مع السيد قال لي بلي نهار داز مزيان وبلي راه فلوسي بقاو عنده. يلا نقطع عليه وهي تصوني ليا نمره اخرى ما عمرني شفتها. قطعت على خونا وجاوبته السلام وعليكم السلام. قال لي واش ما عرفتينيش، انا راه كنعقل على الاصوات مزيان، هذا غيكون واحد من خوتي، هذا اللي دوا معايا نهار العزو. بدينا داويين كيف داير انت وخوتك؟ بخير. قال لي هادشي علاش معيط ليك، كنا داويين اليوم قلت لهم باللي عندي نمرتك، قالوا لي علاش ما نتلاقاوش كاملين بخمسة الا كنتي مسالي. دورتها في دماغي مزيان عاد قلت ليه واخا صافي ان شاء الله ديروا شي وقيته وباش ما كان علمني، وقطعت. ندمت حتى قلت ليه ما عنديش الخاطر اللي مقاداوي معاهم. من مورا هاد المدة كاملة اللي دازت تلاقيتهم شحال مرة في الزنقة وما عرفتهمش. شنو زعما يلا تفكروا باللي عندهم خوهم كبر منهم وباغين يعيشوا داك الفيلم ديال العائلة السعيدة. المهم مع كنت عيان ما عقلتش على راسي امتى داني النعاس. غد ليه لقيت ديك بنت الناس معي طالي بكري وما جاوبتهاش، صيفطالي message قالت لي نعوض لك البارح بشي غدا الا كنتي مسالي. بقيت كنشوف داك ال message واش من نيتها بغيت تبقى تشوف هاد الوجه كل نهار. قلت لها اسمحي لي ولكن اليوم عندي الخدمة بزاف، وهي تقول لي ايوا صافي نديرو عشاء. ما قديتش نقول لها لا عاوتاني، صافي قلت لها ان شاء الله وقطعت. بقيت نهار كامل وانا كنخمم لهاد الناس اللي دخلت ليهم لقلبهم في مرة واحدة. اخوتي من جهة وهاد بنت الناس حتى هي من حيث لا ادري، كون ما كنتش عارفها بخير غنقول غير طامعه في شي حاجة. خدام حتى وقف عليا داك خونا اللي تلاقيت في دار عمة مريم، كان كيحسب ليه واش بيناتنا شي لعبه. قال لي كيف دايرة وسولني عليها، قلت ليه بخير. قال لي جيتك على ود شي خدمة الا كنتي مسالي. خونا تلاقيناه البارح جاي عندي اليوم، قال لي بلي عنده شي خدمة باغي نعاود نصبغ ليه الطوموبيل. قلت ليه واخا مرحبا، جبت ليه اللوان يشوفهم. قال لي بلي هو غيجيب الصباغه من عنده وباغي هو يخدم فيها بوحدو. قلت ليه خذ راحتك المحل ديالك وقتاش ما بغيتي، انا غنعلم الدراري اللي خدامين معايا. خرجت بكري حيت كان عندي rendez-vous مع مريم، ما عرفت شنو درت ليها حتى ولات غدور الدور وتعيط ليا، زعما كندوي على طبيعتي واللي كاين كنقولو. المهم في العشية عيطات لي وقالت لي بلي راني واقفة تحت الدار باش ننزل لعندها. لبست صباطي وخرجت غاديين، وانا اللي جات على طرف لساني كنقولها بديت داوي ليها على رمضان راه قريب وبلي اول مرة غندوزو بوحدي. قالت لي بلي حتى هي ولكن ما غاديش دوزو هنا، هدوزو على برا. بقات كتعاود ليا على داك الهيت اللي عايشه به تماك، واخا ما كاينش اللي يوريها الزوين من الخايب ولكن بعقلها. انا صافي عرفتها كتقلب عليا، غير ما عرفتش علاش، زعما تقدر تشوف ليها ما احسن، واش عينيها مغمضين ولا شنو. حتى انا كندير فيها صعيب وعزة نفسي وشنو، راه ما خاصهاش تفكر باللي غير صافي عندها الفلوس غتضحك عليا، انا عندي بحالها بحال وحده اخرى. و déjà عاودت ليها على ال plan اللي وقع ليا، كون راه دابا ولادي كيجريو غير ما كاينش معامل. المهم ريحنا في واحد المحل داكشي classe، حطوا لينا الموني بالفرنسي، انا كنتقاتل باش نفهم داكشي. المهم ما نبانش مكلخ. واخا هكداك ما قشعت والو، داكشي في شكل. غنبغي ننطق شي حاجة غادي نفرشها. دورت ديك الورقة اليمين واليسار، رجعتها ليه، قلت ليه اللي خداتو هي جيب ليا بحالو. ولينا داويين بحال كنعرفو بعضياتنا سنين هادي. ملي جابو داكشي اللي طلبات تصدمت، حاطين لها واحد الطريف صغير ديال اللحم وساوي 600 درهم. طبعا ما غاديش نخليها تخلص. بدات كتحلف عليا وكتقول لي انا اللي عاض عليك، كلشي كيشوف فينا، انا راه جلده صافي غنخلص. قلت لها مرة اخرى وخلصي انتي. خلصتهم وديتها، خدينا واحد البيتزا كبيرة يلا عميت بها الجوع. واقفين حدا البحر، عرفتي ديك الهضرة ديال كون لقيت معامل راه ندير عليه العجب، ولكن بنادم ما كيستاهلش، الفلوس نعمه ونقمه في نفس الوقت. بقات كتعاود ليا على شي بلانات على بنادم اللي كان كي profiter فيها، بنادم في شكل عقدو البنات، ولكن طاحت مع ميكروب في التعبير، ما عارفش حتى نهضر وكيفاش نواسيها. قلت ليها الحمد لله على كل حال، دابا يجيب لك الله ولد الناس. قلتها ليها وما عرفتهاش كيفاش خرجات. دابا مع بالا غتقول غير دايرني بحال اختو. المهم راجعين وهي تقول لي طلق لنا شي مزيكا من عندك، وانا عندي واحد ال dossier جامع فيه شي disque. بقيت داوي ليها على المزيكا، الحاجة الوحيدة اللي كنفهم فيها من بعد الحديد. المهم وصلاتني، قلت ليها طلعي تشربي شي حاجة. ما قلتهاش من نيتي، غير بغيت ندير الصواب وصافي. عرفتها غتقول لي لا بحال ديك المرة. اختنا وهي ديرها لي على قد فمي، سدات طوموبيلتها وتبعاتني. بقيت كنفكر باللي مخلي الدار مرونة والكوزينه حالتها تفو، شنو داني نعرض عليها. دخلنا، قلت ليها اسمحي لي راه غير بوحدي في الدار، وهاد اليومين كندخل وكنخرج بالزربه. قلت لي عادي، وهي تهز واحد القميجه كنت لابسها، بدات كتقاد في الدار. قلت ليها غير ريحي، قالت لي انت قاد شي كاس داتاي وانا غنجمع لك الدار. صافي هي هذيك. دخلت، كنت كنعرف نصايب اتاي، كانت عندي هبه من الله، كنصرع واخا ما كنعرفش كيفاش ندير ليه. المهم غيجي هو هذاك، حطيته هو وشي حلوة كنت واخدها، اصلا كنا يلاه واكلين ما كلات والو. قلت ليها باللي غدا غادي نتلاقى بخوتي اللي عاودت لك عليهم. بقينا داويين على هاد ال plan حتى ضربات 2:30 ديال الليل. وفي الليل بنادم راه واخا ما عرفتش كيفاش يكون كيرطاب والشيطان كيدير النياب. المهم قلت ليها باش تبات معايا حتى الغدا راه حيت الليل عليها. ما قالتش ليا لا، غتكون عرفاتني كيف داير، اصلا مستحيل نقرب ليها ولا ندير معاها شي لعبه الا ما بغاتش هي. المهم بقينا جالسين قدام التلفازه، انا راه عندي عادي، جالسين وهي تقول لي سعيد انا مع نعاس ما عارف شنو كتقول. قلت ليها نعم، وهي تبدا داويه لي على الزواج وجميع الراس تاني. وكما قلت لكم اللي راه كيخلي بنادم ما عاقلش بالضبط شنو كيقول. المهم كتقول لي هي شي حاجة كنكملها، هي ما باغاش شي واحد يتكى عليها، وحتى انا ما عمري خاطري تخليني ناخذ من عندها شي درهم.